السمك خوت. الفيديو اليوم فيها التروتينات ايكو اكستريم. فيها واحد المشكل. ها هو غادي نوريه لكم ونقول لكم كيفاش طرا. المشكل هو هذا، يعني حنا كنكسيريو كتسمع واحد الصوت في الموتور. ها هو تيتسمع مجهد، يعني تيبان لك بحال شي حاجه محلوله، هو راه ما كاين لا حاجه محلوله لا والو. المشكل كيفاش بدا؟ هذا المشكل تاعو جا السيد بيركب بنو تيوبليس، ولقى السيكليست بلي راه الجانطه مشقوقه، يعني مشى سوداها صافي خدم ليه تيوبليس مزيان، ولكن فاش ركب الخيوطات الموتور ولا فيها هذا المشكل هذا، في حين السيد جابها كانت خدامه مزيان، الصوت ناضي كلشي واضح. دابا كون على بالناش ان راه تسودا الموتور، غادي نبداو نقترحوا نقولوا كاين مشكل في الكونترولور اولا شي سلك نتاع لي فاز مقطوع كيركب كيتكونيكتا ويديكونيكتا، يعني هو هذا المشكل نقدروا نقولوا. ولكن المشكل ماشي هو هذا، المشكل كاين في الموتور. انا نحلو ونوريكم المشكل بالضبط شنو هو وان شاء الله نصوب. حنا دابا ما غنهضروا لا على سودور لا والو، يعني حنا غنهضروا على هاد المغناطيسات اللي كاينين هنا. كي تنعرفوا هاد المغناطيسات راكبين شمال جنوب شمال جنوب، وهكا غادي انت جايبين الدوره. حنا غادي نلاحظوا بهاد القطعه تاع الحديد، غادي نلاحظوا نتوما كي تشوفوا يعني كاين واحد التجاذب كبير اللي كنشوفوا هنايا. ها هو كي تيبان، يعني كنسمعوه وكنحس، وانا كنحس به. انا دابا كنحس بهذا الجذب اللي كاين. هانتوما، والطريقه باش نحيدها حتى هي راه شويه قاصحه. هنا سمعتوا تقريبا بحال ما كاينش. هنا ما كاينش. غنزيد نجيب الدوره ونشوفوا شويه عاوتاني. كنلاحظوا واحد الجذب كبير. ها هو في اي بلاصه قصنا تيكون داك الجذب الكبير. حنا غنمشيو لهاد البلاصه اللي ما لقيناش فيها. هنايا ها انت هنايا كاين، ها هو كي تنشوفوا، ها هو غادي تيضعف. هنا كاين، هنا والو تقريبا، كاين جذب قليل. واللي غنلاحظوا هانتوما، ها هي البلاصه هي هادي، غادي نلاحظوا ها هي موراها سودور، يعني هادي هي البلاصه اللي تسودات. دابا المشكله تاع هاد المغناطيسات، كاينه واحد النقطه فين المغناطيس كيوصل ليها تاع الحراره وكيفقد ديك المغناطه تاعته، اش كتسمى نقطه كوري بحال هكا، يقدر بحال هاد السميه. المهم هذاك الشيء اللي وقع لهم دابا هما. واحد الحاجه، المهم السيد راه كان عارف بان هذا الشيء راه كيوقع، ولكن فاش مشى عند السودور تاع الالومنيوم قال ليه غنسوديها بالبارد. المقصود بالبارد هو داك البوست سودور، يعني ماشي شاريمو اللي كيسخنوا به البلاصه عاد كيسوديو بها، يعني هو بحال شي بوست سودور تقريبا، راه تيدير داك اللون تاع البرق. وقال لي راه غنسوديها بالبارد. وهذيك القضيه تاع البرد راه ما كاينش، ماشي البرد هو بارد، يعني عندهم شي مفهوم اخر. المهم راه كيسخنوا البلاصه، يعني هاد البلاصه كلها اللي سخنات اللي فيها هاد المغناطيسات هادو، فقدوا المغناطيسات تاعتهم هنايا. هانتوما نقدروا نقولوا شحال تقريبا. ها هما هنايا، يعني نقدروا نعلموهم ونشوفوا منين بلاصه حتى لين. ها هادي خلاص، هادي الاولانيه هادي ما فيها والو تقريبا. حنا نعلموها بحال هكا ونلاحظوا وراها، ها هي بالضبط كاينه موراها هاد البلاصه اللي تسدات. حنا غادي نجيو نجربوا بهاد الطريقه هادي. هنا حتى هي ضعيفه، يعني انا نبقى نمشي وحده بوحده، ما غاديش هكذا. هنا حتى هي ماشي ديك القوه تاع الجذب كبيره. هكذا. هنا حتى هو، ها هو فهادي
هنا بدا المغناط. هنا كاين حتى مغنوط مزيان، يعني انا نزيد هذه حتى هي باش نقلع الشك. هذه حتى هي نزيدها. شي حاجه باش نطراسي مزيان، شي حاجه. ها هي هاد البلاصه هادي غنطراسيها مزيان هكذا. هادي راه مزيانه، هادي خلاص مزيانه، يعني ما حدك غادي لهاد البلاصه وديك المغناطه تتقل. غادي نعاودو نزيدو حنايا من لهنايا ونشوفو. ها هي ضعيفه التفاجي اللي في اليسار تاعها، يعني هنايا. وهادي حتى هي ها انتوما، يعني ضعيف بزاف هادشي. هنا مزيان، هنا مزيان شويه، ولكن انا غادي نزيد هذه حتى هي، غتكون واصله السخونيه حتى هي، يعني غتكون ناقصه واحد شويه. يعني ها هما من هنا من هاد البلاصه حتى لهاد البلاصه غادي نبدلو كلهم هادو، غنحيدهم ونعوضهم بواحد اخرين. نحسبو 1 2 3 4 5 6 7 8، يعني 8 تاع المغناطيسات اللي غادي نبدلو. حنا نزيدو هاد الاخرى هادي نشوفو نتاكدو منها. مزيانه صافي. غادي نزيد حتى هادي، حتى هاد رقم 9 هنايا غادي نزيدها حتى هي، ما مقتنعش بها. يعني فاش كنطلقها بيدي انا كنحس بداك الدرجه تاع الجذب هنا راه مخيره. يعني ها هما نزيدو هادي 9 ونمشيو لهاد الاخرى، هاد رقم 10 هنايا. لا صافي مزيانه مخيره. صافي هكذا نكونوا قلعنا الشك، ما فيها بس. غنزيد حتى هادي حتى هي، يعني انا باش ندير خدمه معاوده ان شاء الله بينا نصاوبوها تخدم ديريكت مقاده. نزيدو هادي هي 10 دابا ان شاء الله. ما هادوك 10. ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ها هما 10 المغناطيسات غادي نبدلهم، وغادي نشوفو الطريقه تاع التبدال تاعهم. يعني دابا هما هادو من هاد البلاصه هادي، من هاد الفيس هذا، من هنا هكا حتى لهادي، حتى قبل من هاد الاخر، يعني هنا هذا. وغادي نمشيو معاهم بهاد الطريقه هادي، غنمشيو بهاد الطريقه. يعني ضروري كيترسو دوك الاولانيين، حنا ماشي شغلنا في هادو. هكذا يعني خص شي حاجه تكون ماضيه باش تدخل مورا هاد المغناطيسات، تحيدهم بسهوله بحال هكذا. صافي هذه هي الطريقه. بقاتنا هادي خلاص، هادي حتى هي ما حيدناش. صافي هكذا. المهم حنا غادي نحكو هنايا دابا. المهم غادي يبقى واحد شويه تاع القطع اللي طايرين هنايا، داك الشيء حتى الاخر عاد غنحيدوه. دابا غنحكو هاد البلاصه هادي باش شدنا الكولا هنايا.
حنا علاش تنحكوا هذا الشيء؟ باش تشد لنا الكولون، وباش في نفس الوقت ما تكونش شي بلاصه عاليه وتصدق المغناطيسات اللي غادي نركبوا يصدقوا طالعين، يعني بينهم يكونوا في مستوى واحد وما قايسينش ستاتور نهائيا. الا استفدتي من هذا الفيديو وبغيتي تساهم في البارطاج ديالو، دير لايك ولا كومونتير وضغط على زر الاشتراك، وهكذا تكون دعمتي القناه. وإلا بغيتي تتواصل معايا كتب سعد فيكس في جوجل وتظهر لك اللوكاليزاسيون نمرات الواتساب. هادشي كنحيدو بيديا لحقاش هو راه بحال قطع تاع المغناطيس، يعني ما نحيدوش بسوفلور. كنسالي وغادي نصوت ان شاء الله. هكذا هاد البلاصه هادي ما تيدخل ليهاش داك الموديز. صافي هكذا هي هادي البلاصه. نجيبو المغناطيسات تاعنا، هادو هما المغناطيسات اللي غادي نركبو من هنايا من هاد الرويضه هادي. يعني بالنسبه للمغناطيسات راه غادي نجيو نهزوهم تابعين. غادي نقول لكم علاش، لحقاش تيكون شمال جنوب شمال جنوب. حنايا غادي نشوفوا اول وحده باش غنبداو اين هي هنايا، شنو غادي يكون هنا، وغادي نبقاو غادي نتابعينهم وحده بوحده باش ما ندوخوش بزاف، ما نفكروا، ما نبداو نجربوا. الطريقه هي هذه. دابا باش نعرفوا اشنو غادي كي غادي نركبوا هاد المغناطيسات هذه. دابا هاد المغناطيسه هي اللي هزينا الاولانيه، وغتلاحظوا واحد الملاحظه. دابا باش نجيو هاد الاولانيه كيوقع لنا تجاذب هنايا مزيان، هاد الثانيه غادي يوقع لنا تنافر. يعني هاد القطب هذا مع هاد القطب هذا عندهم نفس القطب، يعني اذا كانوا شمال شمال غادي يوقع تنافر. هكذا تنافر. هنا كيوقع تجاذب، يعني اقطاب مختلفه. يعني هذه بتركب في هذه البلاصه هذه نيت سير، هذه هنا بحال هكا. مفهومه القضيه؟ وبالتالي هكذا غنبقاو حنايا اش كنديروا ملي حيدنا هذه من هنا، غنحيدوا هذه اللي حداهم ونبقاو غاديين معاهم. يعني ما يبقاش لينا دابا تفكير نهائيا. انا اللي غادي ندير اول حاجه غادي نسلتهم، نوريك. غادي نسلتهم ونحطهم بهذه الطريقه هكا، ونقيهم مزيان من اللور باش يكونوا حتى هما عاوتاني رطبين. غادي نحاول نبسهم. ها هو كي تنشوفوا بحال هكا. نحطوا هادي هنايا
انا بالتالي كنهز ديك اللي حداها. دابا هذه هي اللي حداها، غادي نمشي نحطها عاوتاني هنايا حتى هي، ونبقى غادي معاهم. يعني غنهز 10 دابا انا بهذه الطريقه هذه. هذه هي الكولا اللي غادي نستخدم دابا انا، كولا سبيسيال عاديه. المهم هذه لا مارك لوكتيت، وغادي نديرها هنايا. غنديرها بهذه الطريقه هكا، ها هي. هذه هي الاولى باش غنبداو، ونستعملها بهذه الطريقه هكا. خاصها واحد شويه تطلع لعندنا. نازله شيئا ما، صافي هكذا. نزلها واحد شويه عاوتاني، ها هو نفس النيفو نتاع هاد الاخر. يعني هنايا غادي نعاودو نجيو عاوتاني. انا باش ندير كولا بزاف دابا باش ما تنشفناش بسهوله وبسرعه. نجيو للتالية حتى هي. هكذا ونحاول ندفعهم من هنا مزيان هكا. نجيو للخر عاوتاني. يعني حنايا حرك هنايا حكيناه مزيان باش تشد لنا هاد الكرة هادي. يعني تيكون شوية الحروشية تلقى فين تشد. وكنزيرها حتى هي باش تبقى لنا ليسباس نفسو في هاد الاخرانية، هي اللي غنلقاو فيها شوية العرقلة. اذا ما كانش ليسباس مضبوط غادي نلقاو شوية الزحام. قبض مزيان. تهرست هادي. غادي نعاودو نزيدو حتى هادي حيت ضغطت بزاف. غادي نحيدوها. نكملو هاديك اللي كانت خاصنا، ونزيدو وحده اخرى. هادي اللي هرست دابا انا بالضغط اللي درت. انا تنحاول نزير تما مزيان باش يعطيني ليسباس نحط الاخرى الاخرانيه على خاطري، ولكن هرستها.
صافي. غادي نضغط عاوتاني ان شاء الله. صافي كذا. غادي نسلتو الاخرى. هذه هي رقم 11 دابا، صدقنا لنا 11 الوحده. ها هي، نشوف ها هي داخله مزيان، جات في بلاصتها هي هذيك. نديرو دابا هنا هكذا. صافي هكذا ها هما تيجيو بهذه الطريقه هذه. غادي نزيد نكب لهم الكولا من هنا، نحاول نمسح هنايا مزيان. نكب انا الكولا من هاد البلاصه هذه، من البلاصه اللي قلت لنا. يعني بنادم ما يخافش ان هادو عاود يتحيدوا، راه ما غاديش يتحيدوا ان شاء الله. ماشي حيت لصقتهم بهاد الكولا ولا شي حاجه، هما بالاساس راه ما غاديش يتحيدوا واخا كاع ما تلصقهمش مزيان، حتى يكون واحد المبدا تاع التنافر والتجاذب. تتحاول مثلا هاد المغناطيسه هذه اللي هنا كتنافر مع ديك اللي قدامها، وكتجاذب مع هادوك اللي بيجيوها من الجناب من هنايا، يعني من هنا. يعني ديما هي في واحد ديما بعيده على هذيك اللي بغات تلصق فيها، هذيك اللي يمكن الجره عندها تلصق فيها تكون بعيده عليها، تكون بالجهه الاخرى من هنا. يعني ما عمرها غادي تجبد من بلاصتها هكذا. ونعاودو نطلقوا ليهم من الداخل ونميلوها عندنا بهذه الطريقه هذه. نعمرو هنا بالكولا. وكاين عاوتاني كاينين الناس غادي يحاولوا يلصقوا هادشي بطريقه اخرى. انا المهم هادي طريقه تندير لها بحال هكا. يعني كاينه شي طريقه اخرى انا ما عرفتهاش، ما عرفت. لكن هكذا صافي. هادو غادي نخليهم حتى ينشفوا مزيان دابا، وغادي نضرب لهم واحد المسحه هكا بشي قاعد تاع المياه ولا شي حاجه بحال هكا، وراه غادي يكون داكشي ناضي ان شاء الله. خلي واحد شويه تنشف. صافي دابا من بعد ما نشف غندوزو واحد شويه هكا قاعد الحرش. المهم كندوزوه بواحد السلاسه، ماشي زعما مزير ولا مورك، باش يكون البلايص كلهم بحال بحال. على قبل ديك الكولا اللي درنا ما تكونش شي بلاصه طالعه. يعني دابا غنجيو بهاد الطريقه باش نتاكدوا ما نكونوش دايرين شي غلط ولا شي حاجه. المهم بنادم راه كيسها، فهمتوا؟ يعني غنجيو نشوفوا بوحده بوحده. حنا غادي نجيو نعلموا من هاد البلاصه هادي، ها هي اللي فيها هاد الخمسه، وغادي نبقاو غاديين. الاولى غتلصق والثانيه ما تلصقش مثلا. مزيان. دائما خاصها تحنقز لنا وحده هكاك. مزيان مزيان. يعني ديك اللي حداها ما كتلصقش فيها كتمشي لنا للاخرى. يعني مزيان حتى الان مزيان. دائما غتفوت لك وحده وتلصق في الاخرى هكذا حتى نوصلوا للرقم 5 ونكونوا سالينا. ها هو هنا، ها هو لا. صافي صافي. دابا كلشي نقدروا نقولوا عليه راه مزيان. وغادي نحاولوا نقيو هذوك الطريفات تاع المغناطيس اللي تيبقاو مفرتتين هنايا. راه ديك المغناطيس هاني تا راني هي. نحاول نجمع بها الا كانت شي حاجه لاصقه. ها هي بحال هنا نيت، ها واحد الطريف.
غندوز على هاد البلايص كلهم نجر الا كانت شي حاجه لاصقه هنا من اللور. صافي ها هما هادو اللي جراتنا، صافي هما اللي كاينين. يعني وباش نخلي حتى شي بوراده نتاع داك المغناطيس باش ما تخسرناش العمليه اللي درنا من قبيله وحنا كنصاوبو فيها، ما تخسر ليناش ان شاء الله، والموتور يرجع جديد ما فيه حتى مشكل. صافي ها واحد الطريف اخر هنا. صافي هذا ما كان. ها الموتور تاعنا دابا غادي يرجع ان شاء الله خدام. غادي نشوف هنا ما عندوش ما تلصق فيه حتى حاجه حيت ما كاين لا تهراس لا والو. صافي هكذا تنيفيسات. دابا بعد ما كملنا وركبنا الرويضه نديرو التيست تاعنا. الحمد لله ها هو الموتور كي تشوفوا كيدور بسلاسه. وبالنسبه لهذا الصوت هذا راه تاع الديسك الفران هو اللي غادي يكون تيقيس. حنا نريغلوه من هنا تنساو التخمسه تيبو. دود وهكذا الصوت تاعنا مزيان. الخوت هذا كان فيديو اليوم. السلام عليكم.